هذه تقدر ترتب وضعها، تقدر ترمم امورها. احنا مرت بينا ايام بغض النظر عن بعض المسميات والهاي، مرت بينا ايام بعض مسؤولين وزراء بالاردن كانوا يودوا لهم بريد الوزارة للاردن يوقع ويجي. زين هذا شلون يعرف الادارة؟ يعني الان انا البارحة اسمع مستطرق فرد موضوع معين عن تدني الكره العراقية. مو الكره العراقية متدنيه، يعني العراق مصيبة، يوم تلقيه يغلب البرازيل ويوم يخسر ويا فلسطين، ما تعرف الوضع يعني. بس احنا مو طوبجيه، لكن خلينا نقول فرد مضمون من هذا. اسمع يقول ليش وليش وقاعدين وفاتحين اتصالات هاتفيه. بربك يصير الفرق الكروية واتحاد الكره بالعراق واللي يديره بقطر او يديره بدبي، يصير يعني يرهم هذا؟ واذا صار اجتماع لو معسكر تدريبي لو مدرب يجي يشرط عليك والله ما ادرب الا تجيني الاقليم كردستان، وانا ما اسوي معسكر تدريبي الا بفلان. اذا هو هذا بعد عليه من تدرسون وتسولفون. ظلوا هالشكل، شيلوا فرقنا كلها طلعوها برا وخلوها تلعب باسم العراق، واحنا من يمنا نصفق، هم يفوزون برا واحنا نصفق هنا. ما يصير يعني انت مجلب. لو انا اعلق عضويتك بالاتحاد الاسيوي، لو رئيس اتحاد كرة القدم فلان، يابا انا هاي دكتاتورية، احنا غير النادي بالديمقراطية، خليه يجي ويقعد هنا ويرشح اسمه ويفوز واخليه فوق راسي. المهم الساعة مو شغلنا، صلوا على محمد وآل محمد.